مشاهدي قناة خبر، السلام عليكم. معكم coach ياسر في عدد جديد من حصة Safe Sport. اليوم راح نقدم لكم حصة جديدة اللي هي elle va traiter le problème اللي راه كاين في la société تاعنا. Déjà كاين le mal de dos، درنا la dernière fois une séance spécialement pour le dos. اليوم راح نديرو une séance spécialement pour les problèmes cervicaux. Donc اللي تكون عنده cervicalgie ولا، راح نقدم لكم بعد عينه من التمارينات، ان شاء الله تكون وقاية وتكون تقوية عضلات الرقبه. تابعوا معنا بدون اطاله، مرحبا بكم. Donc نقدم لكم التمرين الاول اللي هو هنا نروح à droite à gauche. نجم ندير 20 تكرار، 20 répétitions. التمرين الثاني نجم نجي هنا sur le côté ونقعد ندير un travail هنا statique، 20 secondes à droite، 20 secondes à gauche. التمرين الثالث نجي هنا sur le côté وندير حركة دائريه من الكتف اليمين الى الكتف اليسار، ونخدم هاد les exercices نخدمهم بتنفس عميق، ما نبلوكيش la respiration تاعي. لا bon كيما خدمت هنا في هاد le sens الى الاعلى، نجم نخدم في l'autre sens. نخلي راسي يهود مليح. Toujours 15 à 20 répétitions. نتوما وشحال نجمو ديرو؟ نجم تانيك هنا من الامام الى الاعلى، وقلنا بنفس المبدا اللي هو ما نخدمش rapide، نخدم غير بشوية، parce que نجم نخلق مشكل كي يكون التمرين سريع جدا. Voilà، من بعد je bloque le mouvement تاعي هنا، ندير يدي هنا، غادي راسي يدمر dans ce sens، ويدي elle va bloquer راسي، تبلوكي la tête هنا هكا، ونسي ندمر. راكم تشوفوا هنا هذا ال muscle هذا اسمه le sternocléidomastoïdien. شوف هنا راه في مرحلة استرخاء، هنا c'est le relâchement. لو كان ندمر راسي بلا ما نبوجيه à droite à gauche، هنا راكم تشوفوا بلي العضلة راح تتقلص، يعني contraction musculaire. من بعد نفهمكم على le principe. هنا نجم نقضب jusqu'à 15 20 secondes، من بعد نطلق ونبدل اليد هنا كيف كيف. راكم تشوفوا مرحلة تاع تقلص، مرحلة استرخاء، مرحلة تقلص، مرحلة استرخاء. نجمو نديرو 3 séries de 20 répétitions ولا de 20 secondes chaque exercice. عندنا تاني تمرين اخر اللي هو ندير يدي هنا la paume de la main هنا، وندير une pression على يدي هنا. Toutes les 10 secondes نطلق. نجم ندير 3 خطرات، 4 خطرات، 5 خطرات، شحال ما تبغوا، شحال ما ديروا راكم في فايده. OK، نجم تاني نقضب une serviette ولا نقضب غير carrément راسي هنا، ونسي نجبد الى الامام avec opposition. ماشي كي نجبد الامام نقدم، لا، نجبد هنا avec opposition. هاولا التمرين هنا sur le côté، ونعاود نطلع. Donc راكم شفتوا هاد les exercices نجمو نديروهم واقفين. كاين des exercices غادي نديروهم مجمعين، ونقول لكم علاش. تابعوا معنا. عندنا تمارينات normalement نديروهم الفوق و normalement نديروهم لتحت. كاين اللي عندهم قلنا في نهاية الحصة دوك نقول لكم علاش. كاين تمارينات دروك غادي نديروهم قاعدين باش نستعملوا justement le poids تاع راسي. الا كان par exemple راسي يوزن 5 كيلو ولا 6 كيلو ولا، donc غادي نستعمل هاد le poids pour muscler les muscles تاعنا هادو، ولا تقوية العضلات هادو تاع le sternocléidomastoïdien et les trapèzes derrière، باش يعاودوا يقلبوا الراس تاعي ويعاودوا يديروه في المركز تاعه نيشان. Donc تابعوا معنا. هنا غادي نجي غادي نبلاصي يدي هنا، نبلاصي يدي هنا هكا هود ونطلع. راكم تشوفوا باللي راسي غادي يطيح لتحت، باش نجبده بهاد العضلة هذه. راكم تشوفوا هنا، ونطلع غير بشوية هنا كيف كيف. نخدم بنفس المبدا، c'est-à-dire le mouvement نديره lent ونخلي راسي يهود حتى لتحت ونعاود نطلع. Donc 15 à droite، 15 à gauche، ولا 20 à droite، 20 à gauche، شحال ما تبغوا. كيف كيف ما ننساش نبلاصي يدي هنا، نبلاصي يدي هنا باش نخدم غير le poids تاع la tête هنا. D'accord؟ Alors كي تطلعوا راسكم ما تدوروش، كيما راه يطلع، كيما راه يطلع، نقعدوا toujours je fixe un point لقدام ونقعد نشوف فيه، parce que لو كان تدور راسك le regard تاعك غادي يتبدل. Donc fixez un point لقدام وقعد هنا. Donc كيف كيف نفوتوا للتمرين الثاني. اش غادي ندير هنا؟ Position accroupie، ب le poids تاع راسي تانيك غادي نسي نخدم هنا لداخل ونطلع. هنا غادي نخدم العضلة الخلفية هنا تاع الرقبه، en même temps les trapèzes هادو. نطلع ونخلي راسي يدخل مليح لداخل. التمرين الثالث هو je balance هنا à droite à gauche. ندور مليح. كيف كيف ثاني راكم شفتوا بلي presque les mêmes exercices mais يتبدلوا avec le poids، c'est-à-dire l'intensité تاع l'exercice تتبدل، الفوق حاجة والتحت حاجة. Donc راكم شفتوا معنا les exercices اللي درناهم debout، c'est-à-dire واقفين. علاش؟ Parce que le poids تاع راسي راه محطوط فوق الكتف هنا، راه محطوط، donc ما كاينش une contrainte تاع le poids. اللي عندهم ال problème تاع hernie cervicale ولا ما يخدموش les mouvements هادو de rotation، au contraire يخدموا beaucoup plus les exercices statiques هكا. D'accord؟ Parce que علاش؟ Le pincement تاع هذاك les vertèbres cervicales كي يندار يعطينا une inflammation وينجم ياغرافينا le cas تاعنا. Donc قلنا باللي كاين des exercices ينداروا الفوق وكاين des exercices كي ينداروا لتحت تانيك pour mieux travailler، c'est-à-dire la charge de travail تكون قوية بزاف. علاش؟ Parce que نستعملوا le poids تاع la tête. Donc j'espère كنا قد فدناكم بهذه التمارينات، العينة من التمارينات ان شاء الله. وإلا عندكم اقتراحات قدموهم لنا باش هكا حنا تانيك نكونوا نعطيكم نصائح اللي تفيدكم وتفيدنا كاع وتفيد كاع شريحة المجتمع. Donc نعطيكم موعد جديد في حصة قادمة ان شاء الله. دمتم في رعاية الله et toujours vive le sport. Bye bye.